تعال هي انت. شنو هذا؟ هندوس. ليش يبيع هند؟ هذه بلد مسلم صح؟ ليش هذا هندوس؟ هذا عندي شغل. يلا. هذه بلد مسلم صح؟ هي مو كافر صح؟ اوكي انت مسلم؟ هذه مال كفر صح ولا لا؟ هذه ديرة حمد بن عيسى. حمد بن عيسى يرضى بهذا؟ يلا جيب منها بيت شوف منو اللي يعبد الاصنام هني. لا هو الكبير كسري. النبي ابراهيم كسر الكبير فيهم بعد. يلا ابي شرطه. مال هندوس تقول بعد.